السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وفي اتم الصحة والعافيه. في هذا la vidéo هذا غادي تشوفوا معايا ما بعد الروينه ديال الحفير والبني وداكشي اللي شفتوه في الفيديو السابق. فراه عرفتوا الحاجة اللي كان فيها الهدم، هرس ودقدق، فراه كتخلي لكم غير الغبرة، والغبره بزاف، surtout حيت كي درنا ديك القطاعه ديال la mosaïque ديال الحيط، والله ما ديال الزليج. مهم كانت واحد الغبرة ما نعاودش لكم في الدار اللي ما كناش معولين عليها. فلهذا قلنا غادي نخملوا واحد التخميله ديال الغديد، غنغسلوا الحيوط ونحكوا الزليج ونحكوا حتى الحيط حتى السقف حتى كلشي. هو مهم انا فقت هذا الصباح لقيتهم بداو كيخرجوا في، يعني بداو التخمال وجيت نعاونهم، ولكن داروا لي ديك جيت نعاونو في قبر باه هو يهرب ليا بالفاس. المهم غير جيت بديت نعاونهم تيبانوا ليا كلهم خرجوا، خلاوني كنخرج انا في السدادر. المهم بعد ما خوينا الدار كاملة من هادشي كله واللي كتشوفوا كنخرجوا على برا. شوفوا محمد علي فرحان عزيز عليه شي حاجة سميتها خمل وهز وحط، وتقريبا واقيلا كاع الدراري الصغار هكا ياك. والمهم وقفت تسارح شوية، نجمع شوية، عاد نمشي نكمل. وحيت كاينه الغبرة كثيرة كيف قلت لكم، راه ما نعاودش لكم كيفاش كانت وكيفاش الدار ولات. المهم حنا خاصنا كل شيء يدوز من الماء. الفيترينا حتى هي اللي في الدار خوينا المواعن ديالها كاملين يتغسلوا هكا باش كلشي يبقى نقي. هاد الطريقة باش تاع التخمال اننا نجبدوا la vitrine حتى هي ويتغسلوا المعينات اللي فيها، راه كنا كنديروها دائما، ولكن كتشد الوقت بزاف، فولينا كنديروا الفيترينا مرة مرة لا. دابا قلنا راه خاصنا ضروري كلشي ندوزو تاني، نحيدو الغبرة من كلشي. نتوما عارفين الغبرة ديال هرس دقدق. صافي هكا بقاو البنات كيغسلوا المواعن وداكشي. انا يا طلعت انا هي مولات السلم، كما كنقول لكم دائما الحاجة اللي فيها السلم، حاجة فيها الضو، فيها نمسح شي حاجة بعيدة، انا هي مولاتها، حتى وحده فيهم ما كتبطلع في السلم. المهم كان طلعت هكا خوينا قلت لهم بجهة بجهة، ومسحتها مزيان، مسحت هذاك الوسط ديالها مزيان، وغنطلع حتى الفيترينا. كما شفتوا راه ما طلعش حتى للسقف، يعني غادي يجمع الغبرة تيجمع عنيت. انما حنايا راني دايرة واحد البلاستيكه، دائما كنقول لكم كندير واحد البلاستيكه اللي عوضتها في الكوزينة من بعد هي حيدتها، عوضتها بالسلوفان الى عقلتو. المهم البنات هادشي ديال التخمال راه كلشي كيعرفو، فصافي دغيا غادي ندوز لكم منه لحاجة اخرى. كان سبق ليا شاركت معكم الصباغه ديال الشعر اللي كنصبغوا بها الشعر انا وحنان، اللي هي بيوكاب، طبيعية خالية من المواد الكيميائية والصنع الماني. اللي بغاها غادي اكيد ياخذها من الباغا، لانها ما كايناش عند اصحاب المحلات ديال المكياج، كتلقايها في ال parapharmacie. وعلى حسب التجربة ديالنا فكنقول لكم الا بغيتوها خذوها بعينكم مغمضين، حاجة زوينة واعرة بزاف. كتجي مع هاد البلاستيكه هادي اللي كديريها عليك ملي كتبغي تصاوبيها باش ما يتوسخوش لك الحوايج. ها نتوما وفي وسطها كتلقاو هاد les gonds اللي غلاضين، يعني ما تخافوش انهم يتقبوا زعما ويدخل لكم الصباغه. ها نتوما شوفوا، لان هنا راه حتى بديت كنصاوب حنا تفكرت نصور لكم. ها نتوما دايرة على ظهرها باش ما يتوسخوش الحوايج، وكاين معها حتى هاد la crème وكاين معها الشامبو ديالها. صافي حنا كنديرو رقم 6، يعني marron châtain، châtain marron، ما عرفتش داك اللون ما عقلتش عليه. المهم غزال. هانتوما شفتوا انا فاش كنت مخلطه الاولى كانت كتخلطيها كتعطي هاد اللون، هادشي واحد اللون ذهبي زويون، ما حدي كنصاوب وهي كتولي في اللون اللي درنا في شعرنا، هو هذاك ال marron اللي كيبان لكم تما. المهم انا هادشي كنت صوبتها شحال هادي وبقى عندي la vidéo، فقلت ضروري نشاركو معكم، واخا داز الوقت واخا هكاك، لان هي الصباغه اللي كنستعمل ديما وغنبقى ان شاء الله وقت ما بغيت غناخذ الارقام. كنت بدلت درت منها شي جوج الارقام اللي جربت، صراحة بجوجهم كانوا زوينين في اللون ديالهم وكيشدوا مزيان. وكتبقى. هذه اللي عجبتني فيها انها كتبقى، حيت بزاف ديال الصباغه اللي كتكون bio دغيا كيطيروا، يعني غسله على غسله مشات. هذه لا، كتبقى زوينة، كتطلق الزغبه لواحد الدرجة ما، اصلا هي راه فيها منها حتى دواء، فهمتي؟ يعني زوينة. ايوا واخا هكاك، واخا تخمال ورغم كلشي هادشي، فلازم ما نساوش راسنا ونضربوها بواحد الخريجه اللي جات على غفلة. كنا جالسين مع راساتنا انا والبنات والدراري مجموعين في الدار. شوفوا اللوين اللي قلت لكم فاش كتخلطها كتعطي واحد اللوين زوين، وحتى في الشعر رائع جات. المهم كي قلت لكم كنا جالسين حنا نديروا هاد الخريجه الحمقى، خرجنا لشارع محمد السادس اللي كتعرفوا راه مراكش ملي كتكون الحرارة الدنيا في العشية فين ما كانت شي جرده كتعمر. فحنا كنا غير جالسين وتا درنا الكاسكروت في الدار، وقلنا علاش لا نمشيو مجموعين هكا لشارع محمد السادس ونتيبقى قهوة. ايوا صافي، وانتم كتشوفوا وانتم معنا. أمرك يا سيدي كله حلو، أمرك يا سيدي كله يشفيك، هادي حيدوك الله يا سيدي كله فرح فيك، كله فرح فيك، أمرك يا سيدي وكله يهز بيك، يقولوك يا البطل يا الحسن الثاني. ça va بخير. صافرق ما غلباتو. دابا شنو درنا؟ بغيت نوض تجيب الكارطه، يلا تشربوا القهوة عاد تمشيو. يلا هانتوما ديروا انتوما ها ها كاسكروت، ماشي كاسكروت زعما حنا درنا كاسكروت في الدار عاد خرجنا. جالسين جالسين درناه ويلي. على درنا عندكم كاسكروت وجينا نعاودو. ما تعرفي ها هو شتي هذاك الوسطى اللي تيجيب لك الربحه ما عرفتيش. انا درت لنا الحليب انا. هانتوما قالت لكم حنان هي الصالون، هو الصالون ياك والكوزينه هي حتى هنا كان بيت الناس. تنسالي وغادي نغسل هادو. شوفي يقولوا مرا دابا ما بغينا نلعبوا الكارطه ودوز هادشي من هنا. قالت لك ها الصالون ها الكوزينة كدا. المهم انا تنقول شو قالت لك صافي تنغسلو ملي كنمشي وداك العينين. شوفوا راه ما عندنا ما نعطي. وتربعي تربعي. ما قادرينش، قالت لي هزوني وتربعي، راكي عروسه زعما. ويلي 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 ما يقدروا عليا. صافي شوفي عولي راسك لا تكوني عروسه، راه ما يقدروش يهزوك دوك العبيد بعدا، ديريها في بالك. ما هزوني ما حطوني ما الصالون ديالنا راه جمعناه، شوفوا داين زبلنا وداير كشي ديالنا معانا. عرفتي الصالون باش عجبنا، جا الربيع هنايا والربيع هنايا، وحنا جينا في الوسط، يعني ما كنشوفوا لا هاد الشارع ولا هاد الشارع، وحتى هنايا ما كاينينش معاك الناس. كنا حنايا شادين هاد البلاصة كاملة، جاو واحد السيدة هي واحد السيد جلسوا هنا حدانا شوية ومشاو. المهم كنا مرتاحين جدا. يلا نمشيو في حالتنا، خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو جديدة ان شاء الله. تهلاو في راسكم، ما تنساوش الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة فمرحبا بكم، ديروا abonner وخليو واحد like la vidéo فضلا وليس امرا. commentaire الا جات على خاطركم. يلا بسلام عليكم.